مش مجرد قصص، دي دروس من الزمن وأبطالها ناس صنعوا المجد. النهاردة هحكي لكم عن راجل وقف لوحده قدام نابليون، راجل ما خافش من أقوى جيش في العالم وقتها، ولا خدع للإغراءات ولا حتى انحنى للموت. دي حكاية الشيخ محمد كريب، رجل الأزهر، بطل الإسكندرية ورمز المقاومة اللي رفض يبيع كرامته حتى لو كان التمن حياته. أنا أحمد عارف، تابع معايا حكوات المصري. البداية لما نابليون دخل مصر في سنة 1798. لما نابليون بونابرت غزا مصر كان شايف ان المصريين ناس بسيطة، هيخافوا من الجيش القوي وهيقبلوا الاحتلال بدون اي مقاومة. هو كان فاكر كده. وصل بأسطوله الضخم ونزل على سواحل الاسكندرية وبدأ يسيطر على البلد مدينة بعد التانية، لكن ما حسبش حساب رجل واحد